ايه ده ايه ده انت بتعمل ايه؟ يا باشا انت بتعمل ايه؟ شوف شغلي. شغلك اللي هو ايه يعني؟ ايه؟ اللي هو ايه؟ عايز الكاوتش ده. الكاوتش ده عايزه ازاي يعني؟ انت عارف بقى بكام الكاوتش ده؟ يعني انت عايزه ازاي يعني مش فاهم برضه. انت عارف الكاوتش ده لا ببيعه لا بكام؟ لا يعني انت مش فاهم، انت بتفك، انت مش شايف في العربيه؟ لا ما شفتكش. طب انت ما جاي- يهمنيش اصلا انت في انت العربيه. فايق؟ انت فايق ايه؟ وكده؟ انت فايق؟ انت شارب حاجه؟ لا انا كله تمام. اما ليه بقى؟ اما انت بتفك ازاي الكاوتش وانا جوه العربيه؟ مفيش وانت حاجة. مش شايفني جوه العربيه؟ عادي انا محتاجه شغال ايه بس. بقى؟ شغال ايه؟ بسرق كاوتشات اليومين دول. بتسرق كاوتشات؟ يعني انت أنا- الكاوتشات اللي بتسرق هنا كل يوم انت اللي بتسرقها بقى؟ لا انا لسه جاي المنطقه دي جديد بصراحه. لا. بس اشوف شغلي بس ونتكلم انا كلام. شغل ايه بقى؟ خلاص شغل ايه؟ ده انت هتفك فرد الكاوتش وانا قاعد جواها، انت هتعمل ايه تاني؟ طب هشوف انت شغلي بتهرج كده. ونكمل لا كلامنا. لا خلاص بقى، انت كده انت معايا النهارده، تعالى لي بس كده. ليه بس كده؟ تعالى لي بس كده، اسندني كده. طب هات اللي في ايدك دي. طب وحد هات اللي في الله ايدك بس. دي عشان ما كسرهاش على دماغك. طب وحد الله انت انت. بتفك فرد الكاوتش انت بتفك فرد الكاوتش وانا قاعد جواها، انت مش شايفني جواها؟ انت عارف شريط التمويل بقى بكام؟ يا ابني انت مش شايفني جوه العربيه يا ابني؟ الحاجه غلا. الحاجه غلت والله. مش الحاجة لاقي غلا. اكل. خلاص هنحبسك عشان تلاقي تاكل وتشرب وتعيش وتعمل كل حاجه. لا خلاص بص هات حاجه الناس. هات انت العده حاجه وامشي. الناس لقينا في الشارع يا باشا يعني حاجه لقيتها في الشارع، ده انا انت قاعد معاك جواها. عربيه. وانت مش شايف جواها يا ابني؟ انت معاك عربيه ايه هتشتري واحد تاني. لا ما خدها عيش. كلها يا عم، خدها كلها تاخد ماشي. الكوتش بس. خلاص خدها كلها اركب. اخدها كلها. اه اركب. واحد اركب الله خدها بس. كلها. طب خلاص انا هات حاجتي وانا لا حاجتك لا انا همشي حاجتك والله لا، ده خلاص. انت معايا النهارده بقى، ده انت احنا بتوع بعض النهارده، احنا قاعدين مع بعض طول اليوم. مش شايف فول الاول؟ انت شارب ايه؟ انا مش شارب حاجه. لا شكلك شارب حاجه. التمويل غلا بس. بتعطى ايه اهو؟ ولا اي حاجه. ها؟ بتاع مقالب ده؟ يا عم خلاص يا عم فضحتني.